السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد إن شاء الله. الفيديو ديال اليوم غادي يكون على لو باسي كومبوزي. Le passé composé est un terroir verbal de la conjugaison des verbes français. C'est un temps composé de mode indicatif. Le passé composé c'est un temps composé يعني هو واحد الزمن اللي هو مركب. في لا conjugaison عندنا أزمنة عادية وعندنا أزمنة مركبة. لي طون سامبل et لي طون composé. لي طون سامبل شفنا واحد المثال في الفيديو السابق هو لو بريزون دو لانديكاتيف. لو بريزون دو لانديكاتيف كتعتبر ما بين لي طون سامبل. باغ كونطخ لو باسي كومبوزي كتعتبر parmi لي طون كومبوزي يعني هو واحد الزمن اللي هو مركب يعني كيتكون من كلمتين فما أكثر. Le passé composé exprime une action ponctuelle qui se déroule et termine dans le passé. Le passé composé هو كيعبر لنا على واحد الحدث طرا لنا في الماضي، طرا وسالا في الماضي. وباش كيمتاز لو باسي كومبوزي هو ان هذاك الحدث اللي طرا لنا في الماضي هو اصلا طرا في واحد المده وجيزه، طرا في واحد المده اللي هي قصيره، ما كتكونش واحد المده طويله، واحد لا دوغي اللي هي كورت صغيره، ما كتكونش كبيره. طرات لينا في مثلا 2 دقائق 3 5 دقائق، يعني ما استغرقتش لنا وقت كبير في الماضي. بحال هنا مثلا عندنا ها لو بريزون، نديرو هو الوسط ديال المحور الزمن. فوالا سي لو بريزون. لو باسي كومبوزي كيكون شويه بعيد عليه، بحال مثلا انا كنهضر اليوم الاحداث اللي طراو البارح كتعتبروا لو باسي كومبوزي. باغ كونطخ اللي طراو دابا شويه عندهم دوطخ عندهم نو اخر هو لو باسي ريسون يعني الماضي القريب. باغ كونطخ هذا راه هو شويه بعيد، نقدروا نقولوا هو الماضي البعيد. غنمشيو نشوفوا لا فورم جينيرال ديال لو باسي composé. Le passé composé est formé de présent, de l'auxiliaire et de participe passé des verbes conjugués. هنا حنا درنا واحد المتساويه ديال لو باسي كومبوزي باش يبان لكم اكثر. لو باسي كومبوزي est égal l'auxiliaire être ou avoir كيتصرف في البريزون بلس لو بارتيسيب باسي. وديجا انا في الفيديو السابق ديال البريزون انسيستنت باش انكم تحفظوا être ou avoir في البريزون، حيت هو غيساعدنا هنا بزاف باش انني نكونجيغي لو فيرب في الباسي كومبوزي. غنمشيو نشوفوا لي تيرمينيزون ديفير de passé qui conjugue au passé composé. هنا عندنا لي تيرمينيزون كنركزوا فقط على لو بارتيسيب باسي، حيت اوكسيليير ديجا انا عندي في البريزون. لو بارتيسيب باسي على حساب كل فيرب كاين عندنا تيرمينيزون. بحال مثلا لي فيرب دي بروميي غروب، لي فيرب qui contient qui contient oui au premier groupe كيساليو عندنا ب او ار. قال لي تيرمينيزون ديالهم او ار. بحال كوبي، هيا كوبي حيدنا او ار ديال الانفينيتيف وحطينا او اكسون ديال الباسي كومبوزي. غنمشيو لي فيرب دو دوزيام جروب نفس الشيء. عندنا هنايا اي هي التيرمينيزون دي فيرب دو دوزيام جروب. عندنا هنا فرانشير، غنحيد اي ار وغادي ندير ليها اي. غنمشيو لي فيرب دو troisième groupe اي لو بلو سوفون بور لي فيرب اون ار او. هنا اكثريه لي فيرب اللي كيساليو ب ار او في troisième groupe كيكون عندهم اي، من غير كاينين استثناءات اللي كيساليو لينا مثلا ب اي اس، وكاين اللي كيسالي لنا ب اس على حساب، وكاين اللي عاوتاني حتى مثلا كيسالي ب او اي ار ولكن في الباسي كومبوزي كنديروا ليه بحال سافوار. سي بون. هنا غناخذ مثال اتوندر. هيا اتوندي حيدنا ار او درنا u. بحال مثلا descendre descendu savoir su. سي بون. غنمشيو دابا لي زوكسيليير avoir et être. امتى انا كنستخدم لوكسيليير avoir، امتى انا كنستخدم لوكسيليير être. هذا هو المشكل اللي طحنا فيه كاملين ملي كنا كنقراو، اللي مازال كيطيحوا فيه حتى دابا وليداتنا، هو امتى انا كندير لوكسيليير avoir، امتى كندير لوكسيليير être. هنا كيكون عندنا واحد ان غون بوين دانتيغاسيون ما تنعرفوش. انا هنا غادي نشرح لكم بالضبط امتى غنخدم بافوار امتى غنخدم باتر. مثلا être غنبداو بلوكسيليير être. Le participe passé employé avec être s'accorde en genre et en nombre avec les sujets de verbe. اول حاجه باش ناخذوا هذه واحد القاعده اللي هي مثبته في لوكسيليير être، ان جميع لي بارتيسيب باسي اللي كيتصرفوا مع être كيتبعوا لو سوجي en genre et en nombre. كيفاش en genre وكيفاش en nombre؟
Le genre يا هو féminin ou bien masculin. Le nombre يا هو singulier ou bien pluriel. مثلا عندنا il avec s في البلوريال. يعني انا اللي غادا نصرف فاش غنصرف واحد لو فيرب افيك لوكسيليير اتر، هذاك لو بارتيسيب باسي غياخد ليا اس غنزيد ليه اس ديال البلوريال. الا كان مثلا عندنا فيمينا مثلا انا نصرفو في ال دو سينغولي يعني في هي، يعني هنا خاصني نزيد او ديال الفيمينا. مثلا هذه بالنسبه انا عطيت مثال اس او. مثلا عندي ال افيك اس يعني فيمينا بلوريال كنزيد او اس، او ديال الفيمينا و اس ديال البلوريال. حنا غادي نشوفوا ان شاء الله مثال بهاد الحالات كاملين. غنمشيو دابا لي فيرب كي كونجيك افيك لوكسيليير اتر، هما لي فيرب دو موفمون. لي فيرب اللي كيتكونجيكاو مع لوكسيليير اتر هما لي فيرب دو موفمون. عندنا 14 فعل او نقدروا نقولوا 15 فعل اللي هما برينسيبال، هما اللي كيتصرفوا مع لوكسيليير اتر افيك لي سوفيكس اي لي بريفيكس ديالهم. هادوك راه كيكونوا غير مشتقات ديال لي فيرب، هما اللي حتى هما كيتصرفوا لينا مع اتر. عندنا naître, aller, venir, arriver, monter, entrer, rester, sortir, descendre, tomber, partir, passer, retourner, mourir, plus les verbes pronominaux. اللي كيمثل لنا 15 هما لي فيرب pronominaux. لي فيرب pronominaux هما لي فيرب اللي كيبداو لنا كلهم بسو، بحال سو لافي ساكوردي اكسيتيرا. غادي نذكروا هنايا بلوكسيليير être au présent de l'indicatif. Je suis, tu es, il est, nous sommes, vous êtes, elles sont. كنتمنى تكونوا حفظتوه حيت فريمون غادي يعاونكم في لو باسي composé. غنمشيو نشوفوا quelques exemples des verbes qui conjuguent avec l'auxiliaire être au passé composé. غنبداو بلو verbe tomber. ها هو هنا عندنا le verbe tomber, c'est un verbe de premier groupe. غنحيد ليها ER وغنزيد لي تيرمينيزون ديال البارتيسيب باسي او اكسون او اكسون او اكسون. هاهي او اكسون او اكسون. هنا كتشوف بلي زيدين عندي في لي بلوريي زيد عندي اس اس اس. شنو قلنا لي فيرب كي كونجيك افيك لوكسيليير اتر ساكورد لو جونغ اي لو نومبر. هنا ها هو كي اكورد ليا لو نومبر حيت عندي لو بلوريال. ملي كنقول عندي البلوريال يعني خاصني نزيد واحد اس، ضروري نزيد هاد اس هاد اس هادي خاصها تزاد ليا حيت هي كتمثل ليا لو بلوريال وهو ديجا ها هو لو فيرب كونجيغي افيك لوكسيليير اتر. قلنا لا فورم جينيرال ديال الباسي كومبوزي غنذكروا بها هو l'auxiliaire être ou avoir au présent de l'indicatif plus le participe passé du verbe. هنا نفترض مثلا عندي مثلا هنايا ال، هاهي هنايا ال هذه راها فيمينا، ما غاديش نجي ندير لها او اكسون صافي، هنا ضروري غادي نزيد ليها واحد او، ضروري نزيد لها او دو فيمينا. هنا مثلا هاهي ال افيك اس يعني فيمينا بلوريال، يعني غادي نزيد او اكسون او اس. هاهي او ديال فيمينا هادي ديال فيمينا وهاهي اس، هاد اس هادي هاهي ديال البلوريال. سي بون. On passe maintenant aux verbes pronominaux. عندنا سو لافي، هاهي لي فيرب pronominaux هما اللي فيهم هاد سو هادي. مني كنزيد هاد سو، مني كتكون عندي ديزولي فيرب pronominaux كنزيد مو te قبل من l'auxiliaire. Ce, nous, vous, ce. كنحط لي برونون بيرسونيل وكنزيد هادو هما اللي هاد سو هاد. عاده باش كنحط لوكسيليير، عاده باش كنحط لو بارتيسيب باسي دو فيرب كنطبق عليه نفس القاعده. هنا عندنا كيسالي ب او ار غنحيد لو هاد او ار غادي نزيد لو او اكسون، ولا كان عندي فيمينا كنزيد له لو او، كان عندي البلوريال كنزيد لو اس، كان عندي بلوريال او فيمينا كنزيد لو او اس. غنمشيو دابا نشوفو لو فيرب aller. Le verbe aller, c'est un verbe de troisième groupe. شفناه parmi les verbes de troisième groupe ولكن كيسالي ب ER، يعني شنو عنده في لي تيرمينيزون عنده او اكسون. نفس الشيء ها لوكسيليير محطوط كما هو، كنجي كنحيد ER كنحط او اكسون، ولا كان فيمينا كنزيد او، كان بلوريال كنزيد اس، كان بلوريال وفيمينا في نفس الوقت كنزيد او اس.
C'est bon? On passe maintenant au verbe qui conjugue avec l'auxiliaire avoir. Le participe passé employé avec l'auxiliaire avoir, son complément reste invariable. يعني هنا اش يقولوا لك لو participe passé ديال لي فيرب كيكونجيك avec l'auxiliaire avoir ما كيتبدلش نهائيا، كيبقى ثابت. ما كتزاد لو او ديال الفيمينين، ما كتزاد لو اس ديال البلوريال، كيبقى كيف ما هو. كيتزاد لو تيرمينيزون يا او اكسون لا كان كينتمي للبروميير جروب، اي الا كان كينتمي للدوزيام جروب، U ولا IS ولا E accent ولا S اللي كان كينتمي للتروازيام جروب. غنذكروا le verbe avoir au présent de l'indicatif. J'ai, tu as, il a, nous avons, vous avez, elles ont. غنمشيو quelques exemples avec les verbes qui conjuguent avec l'auxiliaire avoir. خدينا هنايا من كل جروب مثال. مثلا خدينا regarder c'est un verbe de premier groupe هاو كيسالي ب ER. غنحيد لو ER، غنحط لي تيرمينيزون. ها هي او اكسون. حنا قلنا لي فيرب كينتميو للبروميير جروب كنديرو لهم او اكسون. ها هو هذا l'auxiliaire avoir. J'ai, tu as, il a, nous avons, vous avez, elles ont. كنشد لو بارتيسيب باسي كنحطو فيهم كاملين، حيت هذاك التيرمينيزون كيكون في جميع لي برونون بيرسونيل. غنمشيو لي فيرب كي كونتيان او دوزيام جروب. ها هي مثلا هنا عندنا فينير، ها هي اي ار، غنحيد اي ار وغادا ندير اي، حيت قلنا لي تيرمينيزون دي فيرب دو دوزيام جروب او باسي كومبوزي هي اي. يعني غنحط فيني في جميع لي برونون بيرسونيل. يعني هنا شنو كنبدل غير لو فيرب افوار. غنمشيو لي فيرب دو تروازيام جروب. لي فيرب دو تروازيام جروب خدينا مثال ديال ميتر. ها هو l'auxiliaire avoir. شنو قلنا لي فيرب دو تروازيام جروب هو صراحه خاص الناس يديروا عليهم ان بو دي ريشيرش. علاش؟ حيت لي فيرب دو تروازيام جروب كيتبدل ليهم لو راديكال. هذه هي الحاجه اللي كتدوخ الناس، هو ان التروازيام جروب كيتبدل ليهم اصلا الاصل ديال الفعل. كيتبدل بحال ما تخيا ولاتني، ماشي بحال هنا كنحيد لانفينيتيف وصافي وكنحط لي تيرمينيزو ها هو لو فيرب كونجيغا. باغ كونطخ في تخوازيام جروب لا كيتبدل لنا لو راديكال بحال ما تخيامي انت تساليه باي اس، رغم ان قلنا كيساليو يعني كاينين شي وحدين اخرين كيساليو باي اس. هنا سي هذا لو فيرب سافوار، هذا لو فيرب سافوار. هاهي سي حتى هو كيتبدل لو راديكال اللي كيبقى غير الحرف الاول في الفعل. اي فوالا هذا هو الدرس ديال اليوم ان شاء الله. غادي ندير واحد بيتيت غابيل بالزربه. قلنا لو بارتيسيب باسي سي هو الماضي. عندنا لا فورم جينيرال ديالو لو بارتيسيب لو باسي كومبوزي est égal l'auxiliaire être ou avoir au présent de l'indicatif plus le participe passé. le participe passé هو اللي كيكونوا فيهم لي تيرمينيزون، يا كيكون او اكسون لا كان الفيرب كينتمي للبروميير جروب، كيكون اي الا كان لو فيرب كينتمي للدوزيام جروب، كيكون او اي اس اس او اكسون الا كان كينتمي للتروازيام جروب. كاينين دي فيرب كي كونجيغ افيك لوكسيليير اتر وكاينين دي فيرب كي كونجيغ افيك لوكسيليير افوار. لي فيرب كي كونجيغ افيك لوكسيليير اتر قلنا كاين 15 14 راهم كاينين في هذاك لي مارج كاملين، واللي كيمثل لي 15 هما لي فيرب برونون مينور، هما اللي كيبداو في الاول بسو. هادو كلهم كيتصرفوا مع l'auxiliaire être. Ou les verbes qui conjuguent avec l'auxiliaire être s'accordent en genre et en nombre le sujet de verbe. يعني كيتبع لينا السيجي او le pronom personnel في le genre et le nombre. Le genre هو féminin ou la masculin et le nombre هو pluriel ou bien singulier. Par contre, les verbes qui conjuguent avec l'auxiliaire avoir, elles restent constantes, invariables. ما تيتبدلوش ليا نهائيا. ما كنزيد لا او ديال الفيمينا لا اس ديال البلوريال. هذا هو الدرس ديال اليوم. كنتمنى انني نكون فدتكم، وان شاء الله في فيديو جديد. وما تنساوش اشتراك لايك وتفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم ان شاء الله الجديد في فيديو جديد. اذا كان عندكم شي استفسار ممكن تحطوه لي في لي كومونتير، ان شاء الله غادي نجاوب عليه. ونتلاقاو في فيديو جديد في درس جديد ان شاء الله باذن الله.